مبروك يا عريس. هما اللي بيتجوزوا بيداروا عن حبايبهم. ايه اللي جابك هنا؟ جيت ابارك لك. روحي لحالك. مستكتر تقف معايا شويه ولا يعني انا مش زي غيري؟ عايز ايه؟ صعبان عليا البت المسكينه صالحه. امال ليه كنت بتقرا فتحتها؟ ولا يعني كانت لعبه وخالت؟ وانت مالك؟ صحيح انا مالي، راح اللي راح يا خوفي من اللي جاي. انا جاسر، لا خاف من اللي راح ولا خاف من اللي جاي. حطيت صوابعك في الشق والشق جواه حية سمها والقبر، ما انتش حاسس بالسم اللي بيهري في بدنك؟ انت اللي الغيرة بتهري قلبك. من مين يا حصر؟ من البحراوية؟ بكرة تندم وتقول انها ما كانتش تستاهل اللي عملته عشانها. ده انت لو ربطتها في رجل السرير هترجع من شغلك لا تلاقيها ولا تلاقي السرير. عجبني. بريمو خايب. معلش تعيش وتاخد غيرها. ارجع يا جاسر، اللغم لسه واقع.
اسماعيل، مش انت اللي هتوكليني؟ انا اللي اوكلك. انا هشتغل. تشتغل ازاي وانت اعمى؟ قولي اعمى. يا نرجس، انا البريمو، انا البريمو يا نرجس. هشتغل يعني هشتغل. هدخل انا راجل البيت، انا اللي اصرف على البيت، مش انت اللي تصرفي. اديتني المقدر يا جاسر. المقدر انك انت تنزلي السوق وتجيبي الخضار واللحمه. انا مش اسماعيل. خرجتي من باب البيت هشرب من دمك، هشرب من دمك. انت زعلانة عشان ربك. سامحيني، انا من يوم ما اتحميت وانا مش واعي. انا بحبك، بحبك يا نرجس، بحبك. انت مين؟ انا حميدة يا جاسر. ايه اللي جابك هنا؟ جاي اختك عندي. بس انا متجوز. عارفة، بس مش عارفة اني بحب مراتي. غلط غلط يا جاسر، كل اللي عملته غلط. وانت رايك وعي؟ عشان بحبك. وانا ما بحبكيش. انا بحب نرجس، بس نرجس. ونرجس ما بتحبكش. ما تعملي، سابتك ومشيت، هجرتك بعد ما تعميت. وخلاص يا بقى. بيان بيان امشي. طلع طلع. هطلع بره. هستناك يا جاسر، هستناك. وإذا حبيت تدور عليها تعالى وأنا دلك.
هتلاقيها عند خميس شيخ الغفر، واذا حبيت تدور عليها تعالى وانا دلك. هتلاقيها عند خميس شيخ الغفر. ما تيجي يا نرجس، انت خايفة مني ولا ايه؟ بقى ده اسمه كلام؟ ده المثل بيقول طباخ السم بيدوق، لكن انا بقول طباخ الحلو بيدوق. حلو؟ هو فين الحلو ده؟ ده انا سم، بس انت ما انتش واخد بالك. هموت في السم. يا عيني يا عيني على الشعر الحرير اللي على الخدود يهفهف. يا اخواتي ايه ده كله؟ ده لهم حق يدوب كتاكيتك. ده انا طلعت مغفل كبير، ابعتك لديه ولديه يشتروا منك وانا ما اشتريش. انا اشتري بعضو. بتبكي؟ ابدا. وايه يفيد البكا؟ تعال. مالك يا نرجس؟ في حاجة؟ أنا لا سمح الله زعلتك؟ اتكلمي فضفضي على اللي في قلبي. قلبي؟ هو فين قلبي؟ ده أنا عايش العمر كله من غير قلب. أهو شكلي والسلام. ليه هو اللي شكلي والسلام؟ طب ده شكلك حلو وحلاوة، ما هيش على حد أبدا. عاجبكم يا خميس، لكن مش عاجبة نفسي. أنا اللي شايفة جوايا لوحدي، شايفة المر ينضح مر. من يوم كنت عيلة عايقة وبحب الشبرقة، ولما جالي إسماعيل متريش قلت جوزهولي ياما، ده راجل كسيب. ولما راحت فلوسه لا عارف يروح ولا يجي، وبقيت أنا اللي عليه من عرقي، من بيع الكتاكيت يا خميس، من بركتك. وطلع لي جسر في البخت، قلت ده هيعوضني عن اللي راح. اما هو نفسه راح، فقد نظره. حكمتك يا رب، حكمتك. مين عارف عمل ايه في دنيتي؟ احب على ايدك يا خبيث عتاد. انا بدي اموت تايبه، بدي اموت تايبه، بدي اموت تايبه. تايبه؟ انت يا نرجس؟ ايوه. كلام ايه اللي بتقوليه دي؟ ايه؟ ربنا مش هيقبلها مني، ولا انت مستكتر عليا التوب؟ هو انا مش روح ربنا خالقها؟ وهو هو مش بيقبل التوبه من الكل؟ اشمعنى انا؟ اتكلم يا خميس، اشمعنى انا؟ طب تعالي نامي، تعالي. يا وحشتني ما تلمسنيش. انا شوق، شوق مع الكل. كل اللي قرب مني بيتحرق، كلهم اتحرقوا وماتوا وفقدوا نظرهم. انا شوق، ما انا شوق، ما انا شوق، ما انا شوق. شو مين اللي بخبط؟ انا عارف عايزين ايه دلوقتي. انت مش عارف عايزين ايه يا خميس. عايزيني انا، عايزين كتاكيت. قول لهم ان الكتاكيت مات، وصاحبة الكتاكيت كمان مات. نعم. مش انت برضو اللي اسمك خميس؟
هو انا بس مش فاضي. عم خميس، نرجس رضي عليك ما كانش قصدي نرجس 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 أنا البريمو، أنا البريمو نرجس.